اهلا وسهلا ومرحبا. اعطي لي رقم الهاتف ابوي. 06 06 72 35 43 99. افتح لي capot الله يفتح عليك. فيها شوية قدر ورها. هذه هذه فيها نقايره تاع ماء ماهيش تاع قال لكم تاع ماء، رشاوه تاع ماء. صبيغه واش فيها؟ فيها ال اللي من هيه وال arrière. اللي من هي وال arrière. موتور باطا وسيس. واش الحي التكشير؟ هذا التكشير ايه، هذا تاع الابيض هذا ايه. قال لكم البيضة قاعد تقش. هاي هذه عيطوا لها، راه هنا في جلفه 2012، l'année تاعها 2012. راها مشقله كاع مشقله. وتروض هي يبقى لي واحد هاك واحد هاك. ها افتح المال. صبيغه فيها aile avant aile arrière وقرعه الغاز 2021. نعيطوا مولاها. هذا راه هنا في عين وسارة، في جلفه، هاي في الولاية الجلفه. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. البيعة كش ما سموكش، ما عطاوكش، ما قالوش. دخلت الرومية عطاوني 33. قال لكم عطاوني 133. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.